يلا يلا بعد. السلام عليكم اخوان الواد ورحمة الله وبركاته. لجنة متابعه الدورات وزيارات المنتدى الاولمبي. زرنا هذا الطير، طير اخونا قيصر واحمد المياه. هذا المهذب. طبعا هذا طير زين. طير زين من الحمام المعدود وطار بهواء طيب. الهواء السامت ماله 55، السامت والسوايب 61، وطار بالمعتدل وطار بالخفيف. هذا تراكيبه، هذا ابن المثقف وامه حمراء، وهذا طير زين وطير لوات ويستاهل. يستاهل احمد، يستاهل قيصر، يستاهل. طيب ابو علي، هذا الطير العام فاز بالتحاكيم، شفته بالتحاكيم طار طيار راقي وطار بهواء طيب وامام الجمهور، ويستاهل اخونا احمد المياه، ويستاهل قيصر. طير زين صفوره يستاهل. طير زين.